قومي يا نن عيني، قومي مفيدة، قومي يا نن عيني، قومي قومي عشان تاكلي. جبت لك حاجة تاكليها عشان تشدي حيلك. استني كده اهو كده عشان تشدي حيلك. كلي ما تتعبيش قلبي، يلا كلي عشان تشدي حيلك. يلا يلا مادام انتي زعلانه كده، عملتي العمله السودا دي ليه؟ متأنبنيش يا ست فوزية، سايجة عليك النبي. خلاص لا هقول ولا هعيد، بس لازم تاكلي. انتي عارفه يا بت فتحي كان هيموت، قلبه هيوقف لما شافك تعبانه كده. كلي يلا كلي، انا جايبالك خبر حلو، انا جايبالك شغل في المستشفى. صح يا ست فوزية؟ ايوه صح، مدير المستشفى امه كان صاحبة امي الله يرحمها الروح بالروح، ولما قلت لها عايزه الشغل لوحدة حبيبتي قالت لي من عيني. ربنا يخليكي يا ست فوزية، ربنا يسترها معاكي. تاني يا مفيدة، الكلام اللي هقولهولك ده حطيه حلقة في ودنك، انا مش هسيبك، انا هفضل جنبك، واي حاجة تعوزيها تعالي قوليلي، ارمي همك في حجري، واول ما تشدي حيلك كده هاخدك ونروح المستشفى عشان تستلمي الشغل. ربنا يخليك يا ست فوزية. اتخلقنا عشان كل واحد فينا يمد يده للتاني، ياخدوا البر الأمان. ربنا خلقنا عشان نساعد بعض، مش عشان ننهش في بعض. لو كل واحد يبص جواه يشوف الوحش اللي بينهش فيه قبل ما ينهش في غيره، كانت الدنيا تغير حالها. فوز فوز في عينك، إله تجيلك صلعة ما تقوم منها يا بعيد. ليه بس؟ براحة عليها شوية. عايز هي اللي تجيلك نغزة في قلبك. عايز الرضا. بقولك ايه يا محروس، عيني غور من وشي. ليه بس؟ ليه بس؟ أنا عايزك تهدي كده. بقولك ايه، ما تيجي كده أنا وإنتي نقعد في مكان رايق، نشرب كوبايتين شاي حلوين، ونتكلم كده ونتصافى عشان خاطر الواد. بقول لك ايه يا محروس، اوامرك. امشي من قدامي والا قسما بالله العظيم ادفنك هنا. شرسه بقت شرسه قوي، وانا بيني وبينك بحب الشراسه، والله ما هسيبك. فين ارتيل؟ جو. ريتيل خير؟ ايه اللي وداكي عند نعيمة يا ريتيل؟ هي الأخبار لحقت وصلت لك؟ مش مهم، ايه اللي وداكي عند نعيمة؟ كنت بطمن عليها. ما تتكلمي عدل يا ريتيل. أنا مش هسيبها يا زينب، حتى لو نزلت سبع أرض. وتشرفي جنب نادية مش كده؟ ما يهمنيش. أنا بقى يهمني يا ريتيل، كفايه اللي حصل. امك مرميه في السجن، وناديه واخده حكم اعدام، احنا في مصيبه يا ريتيل. عشان خاطر لازم تهدي وتعقلي، حتى لو مش عشان خاطرنا احنا، عشان خاطر عيالنا. ماشي يا زينب، عايزاني اهدى واكتم في قلبي بقى واسكت؟ مش ده اللي انت عايزاه؟ يا حبيبتي انا عاوزاكي تفهمي كلامي، انت اختي وحبيبتي، خايفه عليكي وخايفه على اللي في بطنك، وخايفه على ابني انا كمان. انا خايفه على العيله دي كلها يا ريتيل. فاهمة يا زينب، والله فاهمة، بس هعمل ايه؟ فهمت متأخر، يا ريت عقلي كان يستوعب زيك كده. حلو كلامك يا حبيبتي، طالما فهمتي واستوعبتي اللي احنا فيه يبقى خلاص لازم نغير من طريقتنا ونتصرف بطريقة تانية عشان الحياة تبقى حلوة. غصب عني يا زينب. أنا عارفة أنه غصب عنك يا حبيبتي، وعارفة أنه مشاعرك هي اللي بتحركك. أنا لو كنت مكانك كان ممكن أعمل كده وأكتر، بس الحمد لله إن أنت جنبي وإن أنا جنبك
والحمد لله كمان انه حسن جنبك وعرف يتصرف. خليكي جنبي يا زينب. انا تعبت، انا ساعات كتير قوي بحس ان دماغي دي عامله زي الفرن، ببقى ساعتها عايزه اهد الدنيا كلها. كل اللي بيجي في بالي ساعتها ان انا ببقى عايزه اقطعها بسناني. لما تجيلك الحاله دي كلميني. ايوه يا رتال، كلميني وتعالي نقعد نحكي مع بعض. صرخي، زعقيلي، اعملي اللي انت عاوزاه. انا في النهايه اختك وانت حبيبتي، انا هعرف استحملك. ولو الدنيا دي كلها ضاقت قدامك هتلاقي قلبي وحضني مفتوح لك. يسيعك انت وسيع كل اللي انت بتحبيه. مش خاطري يا رتال، انا اختك حبيبتي. يا طيش، الدنيا هتبقى حلوه.